شاب ضايع، شاب ضايع، شاب ضايع. الا سولوني على رايي في المجتمع اش غنقول؟ غنحاول نتهرب ولكن ما غنلقى حيله وحلول. واش غندوي على الولاد اللي كيترماو كي العظومه، ولا على الوالدين اللي ولاو عند ولادهم مصيبة مشؤومه؟ واش غندوي على الامومة اللي تدهورات، ولا على القلوب اللي تحجرات، على البلية اللي ما خطات لا ولد ولا بنيه، وصغار وكبار حتى حد ما فلت من هذه القضيه، ولا على اللي كنتسناو منهم شباب مستقبل البلاد اللي ضلوا نهار ما طال يسرقوا ويقتلوا عجزه ولاد؟ اش من زمن هذا وصلنا ليه علامات البطاله؟ القهاوي فين ما مشيتي تلقاهم هنا ولهيه. كنحاول نحارب ولكن انا بوحدي ما لقيت جهد، وكل شيء عايش حياته داير بينه وبين الوصول للقمه مسافة بعد. تمنى نشوف بلادي راسها مرفوع عالي، ولكن المجتمع مصائب ما كتسالي. تمنى نشوف ناس بلادي متحضرين، ولكن الطبوعه ما خلونا هانيين. تتجنبوا من هنا وهو يخرج لك من لهيه، تتحاول تنصحو ويقول لك وانت ايه، يقول لك ماشي شغلك هذه حياتي انا، واللي قرب ليا نمشي للحبس على ود كرامتي انا. الحياة ملكية خاصة، وهاني على قبلها نمشي للكوميساريه نتكوانسه، نقول اللي بغيت ندير اللي بغيت باش شغلك، وانت يا الخوا ديري الا ما لقيتي ما دير تسمع شي خبيرة عند امك، ولا كان راسك ضرك مرفوع ومقوق اجي عند خوك لا دروك تذوق. اليوم عليا وغدا عليك، اليوم فابور غدا جيب العقد دبر عليك، غتولي عايش حياتك وبخير، شوي شوية غتحس براسك بحال باغي طير. قلت ليه روحي غتحس براسها بحال باغا طير، منين نولي بحال غرق في شي بير، باغي تسمني باغي تقتلني باغي تخرج ليا على حياتي، منين تسبب ليا السرطان في هشاشتي، نبعد عليا اهلي وحبابي، واللي يدوي معايا نتهجم عليه بحال السبع الغبر سبابي، نسب نضرب نقتل بلا ما نحس براسي، ومن بعد نبقى في البني قلب بوحدي نقاسي، نمشي برجليا عند عذابي وفي جهنم ناخذ حسابي، واكل شارب مكسي عايش بخير اش ناقصني، حتى نمشي عند الموت برجليا تعدمني. وانت يا ولد الناس اش ناقصك؟ ما ناقصك عين ولا لسان ولا يديك ولا رجليك، سير قلب على شي خدمة باش تعيش راسك، وبعد عليك هاد السم اللي باغي يقتلك. قال لي اسكت السطرك ما فاهم والو، كون عارف قصة حياتي ما تقول والو، قصة حياتي وانا باقي دري صغير، الحزن من لا عيني وديما ساهي نفكر وين حير، بتخلى عليا وانا في عمر الطير، مشى بلا ما يسول فيا ولا شنو مي غادي يدير، خدمات عليا تعذبات عليا حتى كانت ليها الموت معصير، وانا خرجت نتلاوح في الزناقي بالجوع شكون يدير فيا الخير، دبرت على خدمة وانا قاصر، والمجتمع ما رحمني وظلمني ظلم كبير، بلاصة ما نمشي للمدرسة نتعلم ونحلم واش دكتور ولا معلم غنصير، كنت خدام وديما نسمع في النقير، كنت محتاج اللي ينسيني همومي، وما لقيت غير هاد الغبرة اللي بردات ليا دمي، ما بقيتش قادر على الظلم والقهره، وما لقيت اللي ينفعني من غير الغبرة، ال patron خاف من القانون هو يجري عليا، وحتى حد ما قبل بيا، وشكون يحس بيا، وشكون يحن عليا، وشكون يفكر فيا، هم عندهم الفلوس غير شايطه ومرميه، وما فيها بس الا خديت منها شوية. في الاول طلبتها منهم بصفا النية، ولكن قالوا عليا من اطفال الشوارع وجراو عليا. واش فهمتيني دابا الخوادري؟ انا ماشي بحالك مهني في داري. قلت ليه الطريق اللي غادي فيها كلها شوك بعد عليك la drogue، باقي في الدنيا ولاد الناس اللي قلبهم مليء بالطيبه والاحساس، كاين جمعيات خيرية اللي تقدر تعاونك باش تبدا حياة جديدة ومهنيه. قال لي لا انا عظمه ورجوله، ما غنطلب المساعدة ما عند حتى شي حد بهذه السهولة، انا عمر شي حد ما دوا معايا بهذه الطريقة، ما كنعطي لحتى شي حد من وقتي ولو غير دقيقة، وانت يا دويتي ساعات وماشي غير دقيقة. قلت ليه طالب المساعدة ماشي عيب ولا حشومه، انت يا غير غادي تهنى من داك المخدرات المسمومه، دير بكلامي ودير خير في راسك، تقدر تعوض اللي فاتك من حياتك. قال لي لا انت ما جربتيش معنى تكون وحداني، انا عشتي قاتلاني قاهراني معذباني وفي الحياة مكرهاني، بالنسبة لي الحياة مرة وما كتهمني حتى شي حاجة بالمرة، فرحت ولا بكيت، مت ولا حييت، تمتعت ولا قاسيت، قلبي خبيت ولا شكيت، هادشي ما كاين حتى شي حد في هاد الدنيا، مشاعري واحاسيسي بلا قيمة ولا اهمية. قلت ليه ما تشوفش الحياة من زاوية وحده، تقدر تعالج الوحدة، وزيدون حتى حد فينا ما وحداني، اللي ما عنده اللي يوقف بجنبه عنده ربي العزيز الغالي. الحياة مرة وحلوه في نفس الوقت، هذا قانونها، وما عليك غير تعطي راسك شوية ديال الوقت ومن كل الجوانب غتشوفها. للاسف ما خلانيش نكمل كلامي ومشى في حاله، ومحاولتي كانت فاشلة و zéro والو. هو قال لي كلنا متقدمين بصح، ولكن في الالات ماشي في قلب بني ادمين. انا ما قدرت نقنع حتى واحد من الشباب الضايعين، وعاد كاين في حاله الملايين. هذه هي حالة التقدم عندنا، وشكون يفهمنا وشكون يسمعنا؟ نحارب وحدي وما قضى جهدي. الا سولوني على رئيس التقدم اش غنقول؟ غنحاول نتهرب ولكن ما غنلقى حيله.